دي صدور فراخ يا جماعه اهي، تلات قطع صدور اهمت. هقطعهم بانيه او بالطول كده، اللي هو الفص اللي تحت اللي هو بيبقى المبروم ده هعمله ستريبس. المهم انا هقطعهم وهتبلهم في التتبيله دي. وشوفوا السميك ازاي عشان هيبات في التتبيله، ميبقاش رقيق، عشان يتشرب من التتبيله وينفع اعمله عشان يبقى حلو. ده اول صدر قطعناه اهو، حتى لو هعمله ستريبس برضو هيتبل التتبيله دي. دول برضو هم هقطعهم الصدرين دول بسميكه يعني اهي، شوفوا اهي، واهي برضو. لكن اللي انا قطعته ده بالطول، اللي بيبقى فيه فص كده تحت الصدر طويل كده اهو، ده انا قطعته هتبله برضو معاهم، بس ممكن اعمله بالدقيق لوحده يعني ستريبس تمام. لكن دول هعملهم بالفيجيتار. دول الثلاث صدور هتبلهم كده وهيباتوا في التتبيله، ونرجع بقى بكره ان شاء الله نشتغل فيهم نشوف هنعملهم ايه. حاطه طبعا الخل والسبع بهارات وجنزبيل وقرفه وبابريكا وشطه وجوز الطيب والهيل المطحون اللي هو الحبهان اهو، وبيضه، ولو في معلقه صلصه او ربع كوبايه لبن او زبديه هحطهم بقى اهو. هاخد الشريحه برضو اهي، هحطها في طبق تاني اهو بتاع للبقسماط لوحده اهو. هاخد شريحه تانية اهو، انا قسمته خليت العريض للبقسماط بتوابله كده، وخليت الشرايح اللي هي الرفيعه اللي هي من تحت الصدر كده شرايح طويله كده طوليه، دي خليتها ستريبس بنفس التتبيله، بس قسمت عملت بدقيق وعملت الفيجيتار لوحده، ما عملتش في نفس الشريحه دقيق وبيض وبقسماط زي ما انا عملت في البتاع ده، اللهم صل على النبي بارك لنا فيه، في البفتيك اللي هو باللحمه اللي انا كنت عاملاه معاكم. هخلص الكميه دي ودي وارجع لكم تاني يا جماعه. والكفر بتاعه ما يسيبش في القلي اهو، شوفوا اهو. برجعه في التتبيله تاني واعمل عليه تاني. زودت دقيق اهو، وحطيت بذره ملح صغيره اهو، وما احطش بهارات تاني بقى اهو كده، علشان يتغلف كده ويبقى ايه ما يفكش في القلي اهو. ده تاني اهو، هرجعه في التتبيله كده بعد ما خلصت اهو، وهاخد واحده واحده اهو كده، وهاخد واحده واحده كده اعملها هنا كده اهي. طبعا هو متغلف بقى، ارجع تاني هنا، ودي برضو اهي اخد برضو بالشوكه كده من التتبيله اهوت حطيته في الدقيق تاني عشان الكفر يبقى ايه متين يعني، او يبقى خلاص متغلف حلو يعني. اهوت حطينا في الطبق. خلصنا الاستريبس، نرجع بقى هنا للبانيه اهو. البانيه اتفقنا ان هي القطع العريضه دي هقطعها عريضه كده وسميكه، عشان يبقى فيها تبان ان هي فيها لحم يعني، ما تبقاش رقيقه، عشان كمان ما تتحرقش مننا في القلي هي هتفرد معايا، بس انا عايزاها مليانه كده اضغط عليها بالشوكه كده علشان في القليه ما تبقاش نيه، تبقى مستويه اهي. شوفوا الحته، شوفوا طلعت عريضه ازاي اهي. هحطها هنا واعمل غيره
برضو باخد من التتبيله اهو بالشوكه اهو، واضغط عليها اهو. واحط في الطبق هنا. طبعا انا هخلص الكميه بتاعت البانيه دي وارجع لكم تاني. البانيه اهيت بالفيجيتار، وده الاستريبس اهوت بالدقيق. عملنا الكفر مرتين، حطيناه في نفس التتبيله ورجعنا بيه في الدقيق تاني. طبعا احنا بقى على ما نطبخ الرز البسمتي هحطه في التلاجة يتشمع، عشان لما اجي اقليه يبقى كويس، يعني ما يسيبش الكفر بتاعه. وكمان برضو يبقى متشرب من التتبيله، والكفر بتاعه يبقى حلو كده، يعني ايه، يثبت على الشريحه. شوفوا عامل ازاي وسميكه ازاي. هنحطهم بقى في التلاجة. نشوف اللون بتاعه هيعجبكم، بس ايه، البصله مش هخليها فاتحه، هديها سنه ايه، غامقه شويه. هتشوفوا اللون بتاعها معايا. وقبل ما انزل بالرز هحط له ميه واخليها تغلي في البصله، عشان اللون بتاعها اللي انا عايزاه يخرج مع الكركم بقى، مع البابريكا، مع معلقه صلصه. قرب تديني اللون اللي انا عايزاه اهو. كنت انا بقى لما تتحمر هقول لكم انا محضره الايه، البهارات اهي. محضره السبع بهارات اهي، محضره قرون شطه ناشفه، محضره كركم، بابريكا مدخنه، قرفه، ولا قرنفل مسمار، حبيتين كده، حبيتين هيل اللي هو الحبهان، فلفل، كمون بسيط، ملح. كان عندي واحده لومي بس، دول هنحطهم اهم يا جماعه. بس بعد ما البصله تتحمر تديني اللون اللي انا عايزاه. هي قربت اهي. وبعدين هحط معلقه صلصه او الكيس الصغير بتاع الصلصه ده. انا مش هحرقها يعني، ولا هخليها دهبي فاتح، لا، انا بديلها اللون ايه. البصله انا شميت ريحته اهو كده، هيبقى كفايه قوي. هنحط البهارات ونديها تقليبتين مع بعض برضه. البهارات يا جماعه، عندي قرفه مطحونه فانا مش هحطها، لو كانت عيدان كنت حطيتها اهو. هحط برضو الكيس بتاع الصلصه، هو كيس صغير اهو، يعني معلقتين. لو عندنا صلصه من اللي احنا بنفرزها نحط معلقتين اهو. شايف كده متحمر، له ريحه حلوه كده زي اللي انا شماها دي. هنحط ايه بقى، هنحط الميه ونغلي غلوتين كده، اللون بتاع الميه اللي انا عايزاه يخرج كده، اقوم حاطه الرز. هنزل بكوبايه ميه او كوبايه ونص. هسيبهم بقى لما يغلوا واللون بتاع البصله يخرج كده، واقوم حاطه الرز. الرز بتاعنا اهو يا جماعه، منقوع، مغسول الاول ونقعته. لما البصله بتاعتي اللي انا حاطه عليها البهارات والميه تغلي غلوتين كده يا حبايبي، رجعت لكم تاني اهو. الميه بتاعت الرز مع البصل غلت، والرز البسمتي اهوت صفيته. هنحطه بالراحه كده لتحت عشان ما يتقطعش مني اهو. خلاص اهوت. اقلبه بقى وازوده ميه. انا حاطه الكاتل على اهو، عشان احط فيه ميه عشان تسخن، عشان لو انا عايزه، لان طبعا انتوا عارفين ان الرز البسمتي بيحتاج ميه. انا خليته غلي لحد ما البصل. الرز بتاعنا بيغلي اهو.
المية بتاعتها مظبوطة. نسيبه بقى كده لما يشرب المية دي. بس انا عندي بودرة زعفران، عملت معلقة كده، او لا مش معلقة، نص معلقة كده في حبة مية صغيرين، في معلقة مية او معلقتين اهو، واحطهم في جنب كده. ومش هقلبه بقى ولا حاجة تانية، هنسيبه بقى كده عشان يبقى بس، لان مش شايفين الرز بتاعي الاصلي لونه ايه اهو، لونه بيش كده مش، فانا حطيت اللون الزعفران ده حتى اشوفه باين الفرق. ولما يستوي هقلب ده عشان يبقى شكله حلو، مش يبقى كله اصفر يعني. وعن ما كده يا جماعه اهو، بعد ما خلصت الرز ومفلفل وجميل اهو، ده اللون اللي انا بحبه فيه. قلت اعمل ايه، اعمل صوص شيلي اهو، عملته معاكم قبل كده على القناه، فانا سايباه يستوى كده على النار. ولسه بقى هحط له النشا واقفل عليه، عشان ده مع الاكله دي مع البانيه الستريبس. شوفوا طلعته من الفريزر اهو، عشان يبقى ماسك نفسه كده حلو. وبرده البانيه اهو كده، معلش هحطه هنا كده اهو، شوفوا برده ماسكه نفسها، لان كان في الفريزر عشان يشرب معاها وفي القليه يبقى حلو. والرز بتاعنا اهو، شوفوا لونه جميل ازاي. انا بحب اللون ده، بيبقى حلو كده، مش يبقاش اصفر قوي يعني. انا سخنت المقلايه، بعدين حطيت الزيت على نار هاديه، هننزل الستريبس اهو. الستريبس في الزيت واحلى من الجهاز كمان، ونضيف. وعارفه انا عامله ايه، الفرخه بتاعتي طازه ومقطعه الصدور بتاعتها، اخدها اعملها ستريبس. والوراك بتاعتها بيتعملوا مشوي عادي، او ممكن اخليهم واعملهم خلطه. طلعها على مناديل علشان تبقى شاربه زيت، والستريبس يبقى حلو ازاي وفاتح. هنكمل بقيته عشان نحط من وراه على طول البانيه. انا بدات بالستريبس ليه؟ علشان ده دقيق مش البقسماط، عشان ما يحرقش في المقلايه، في الزيت مقلته. شوفوا جماله. خلصنا البانيه اهو، الستريبس اهوت خلص. هنبدا بقى نحط ايه، البانيه اهو، نشيل ده كده ونحط ده كده، وعلى نار هاديه برضه، هو الزيت بس اللي مقدور اهو، عشان ما يتشعوطش من فوق يبقى ناي. مع ان هو ان شاء الله مش هيبقى ناي، لان انا مبيته في التتبيله من بالليل. انا كنت بحط في الطبق مناديل، هشيله وهحط مناديل، هشيله من الطبق ده خالص. انا بحمرها على الهادي خالص يعني. هنحط بقى تاني اهو، النار بتاعتي هاديه، شوفوا